وشاهدنا عليكم بما أطعتم. الحمد لله الذي هدانا لهذا
أهلم علينا شهر الصيام ليفيض فيه إحسانا ويغفر فيه عصيانا ويوامق فيه أحمد سبحانه إذ كسانا من الإسلام سربالا وأشكره إذ أماننا على الصيام والقيام كرما منه وإفضالا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنفع شاهدها ماجلا ومآلا وتكون له ذخرا عند الله تعالى وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله يرشد جهالا ويهدي ضلالا اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وما أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى وودعوا شهركم هذا بالإحسان وقابلوا نعم الله بالشكران وانهوا النفوس من الهوى والطغيان واستدركوا ما فرطتم في الأيام الخالية وتنافسوا في الدرجات العلى والمنازل العالية أي صلاة لمن يعد الركمات وقلبه غافل عن تدبر الآيات وما فيها من الأحكام يعجل الركوم والسجود وربما سابق الإمام يستطيل الصلاة ولا يستطيل لهو الكلام فيا أرباب الجد هذه أوقات الاهتمام ويا أهل الصدق في الطلب والله سبحانه وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين الله رب العالمين اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي أراد هذا البلد بسوء فخذه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا اللهم اجعل بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلدان المسلمين اللهم ارفع عنا الغلاء والرداء والرضا والزنا والسلاسل والنحل خاصة ومن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ربنا آتنا في
حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ويهدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Allah